مع كامل احتراماتي كلهم، تبقينا قال كلمة كالرقراقي نتاع الفريق القومي، اي الكلمة اللي قالها كي سالوه، ما كان سمعتوها الكلمه، قال العرب الكل احنا نمثلوا المغرب، احنا بنقولوا له المغرب عربية وتمنيناها تترشح هي. مع الاسف معناها الشديد، كما المنتخب المغربي معناها عنده الغرور برشا، فهمتني كيفاش؟ اللي يوصل يتكلم على مصر وعلى تونس وعلى الجزائر، ما يهمنيش في العرب، ما يهمنيش، معناها هزوا الغرور برشا اللي يوصل رابع عالميا، مع الاسف معناها. الحقيقة الدول العربية ما عندهمش la continuité، إذا لعبوا بطولة مليحة، بطولة الزوجة ما يلعبوهاش مليح. شفنا المغرب دارت bonne coupe du monde، mais l'Afrique صعيبة parce que ما نحطوش رجلينا احنا الأرض، هذا هو ال problème تاعنا حنايا. الجزائر نفس الشيء، تونس ال qualité des joueurs تاعها كانت كاينة، بصح mais les joueurs كاع كبر ما بغاش. اما بالنسبة للجزائر، انا كجزائري عندنا les qualités des joueurs، le problème ما على باليش وين. الكل رشحنا المغرب باللي هذا ال coupe تاع المغرب، mais ما عرفش شنو واحد حصل البارح، ما على باليش شنو صرا. donc نرشح نيجيريا او Côte d'Ivoire. الحكاية والله يا اختي اول مرة تصير في التاريخ هذه. اولا الحروب هذه نتاع غزة ممكن معنويا البلدان العربية الكل معناها ماهيش متاهله، معناها كل يعطيك الصحة متاثرين برشا برشا، كيف مصر معناها كيف المنتخب التونسي. وحاجه اخرى نقولها معناها اللي معناها في ال Côte d'Ivoire برشا بلاد معناها سخونة برشا، فهمتني كيفاه؟ طقس سخون برشا برشا، فهمتني؟ ياسر اثرت، واخرها المنتخب المغربي اللي وصل معناها للكان معناها للكاس العالم معناها رابع عالميا، وهكريته معناها طاح معناها من ربع معناها من الثمن النهائي، ما فيش فايده معناها. حسب مرة معناها ال coupe d'Afrique هذايا ممكن اول مرة في حياتي نرى coupe d'Afrique ماست برشا معناها كما هذا وكهو. كنت نراهن معناها على المنتخب الجزائري والمنتخب المغربي، فهمتني؟ ممكن يشرفونا وممكن يعملوا حاجة، ممكن يهزوا كاس افريقيا. مع الاسف معناها الشديد، كما المنتخب المغربي معناها عنده الغرور برشا، فهمتني كيفاش؟ اللي يوصل يتكلم على مصر وعلى تونس وعلى الجزائر، ما يهمنيش في العرب، ما يهمنيش، معناها هزوا الغرور برشا اللي يوصل رابع عالميا، مع الاسف معناها. مع الاسف معناها الشديد، كما المنتخب المغربي معناها عنده الغرور برشا، فهمتني كيفاش؟ اللي يوصل يتكلم على مصر وعلى تونس وعلى الجزائر، ما يهمنيش في العرب، ما يهمنيش، معناها هزوا الغرور برشا اللي يوصل رابع عالميا، مع الاسف معناها. توا ولاو من اتعس الفرق، سامحوني في الكلمة، ولا معناها تصور انت المغرب اللي كنا باش نرشحوها باش تونس زاد كيف كيف، مصر كيف كيف، شيء يعجز الكلام، شيء يعجز الكلام. وهذا كل شنو من سامحني في الكلمة من الجامعة. الجامعة ماهيش مقصرة كلام حتى بالله هذا ما تقصهاش، ها نحب نوصلوا العربي سناقريه اللي كلامه صحيح في الصميم، كلامه هذاك هو الصحيح، هذاك اللي يوصل معناها كرة القدم التونسية كيفاش، فهمتني؟ هذاك اللي يوصل كرة القدم التونسية ايش معناها؟ ما هي الجامعة، المسؤولين واحد ماهمش كوارجية، ما دخلتوش كما قال لك على الجوارات نتاع قبل، وما خرجوش وما لعبوش في البطاحي وما لعبوش يعجز الكلام وكاوش باش نقول لك. مع كامل احتراماتي كلهم، تبقينا قال كلمة كالرقراقي نتاع الفريق القومي، اي الكلمة اللي قالها كي سالوه، ما كان سمعتوها الكلمة، قال العرب الكل احنا نمثلوا المغرب، احنا بنقولوا له المغرب عربية وتمنيناها تترشح هي. ها باش نوريوه اللي احنا التوانسة رانا sportifs message، رغم اللي انت قلت هكاك احنا نتمناو المغرب. تترشح، ونتمناو الاخيان مصر، وتمنينا معناها الله غالب، ذراعك علاف في ال terrain. هما هوكا هما لعبوا صحاح ولعبوا dur وواحد وكل شيء. وربي حبيت نزيد نقول لك حاجة اخرى، اللي الولاد اللي عندنا لهنا اللي يكوروا راهم صحاح، راهم باهين. تتصور انت تو يلعبوا في ال Coupe d'Afrique ويلعبوا معناها في l'Afrique، ويلعب، تجيب لي واحد يلعب لي في فرنسا، يلعب لي في الثلج ويلعب لي ما نعرف شنو، يتك معناها من يتك عليه، ما ينجمش ال physique نتاعهم ما ينجمش ال physique نتاع l'Afrique. والاخر عنده ياكل ال tacle ويتضرب ويقوم ويطيح وواحد وكل شيء. راهو الشيء في تونس، انا من الحمات، راهو ساعة باش تكون مش عارف، حمات كاملة متاسفه على الشيء هذا، وتونس كاملة متاسفه، وان شاء الله ربي يطيح بينا معناها رئيس جامعه باهي ورئيس جامعه يفهم الكوره. رانا كنا توانسة وكنا معناها نحبوا كورة ونحبوا الكوره، يزينا من المشاكل نتاع الواحد. عندنا مازال تحويجه بركة اللي هي الكوره. الكورة نحب على الاقل تفرحنا وتنسينا في كل شيء، في كل شيء. ها وجات الخيبه هذه، وان شاء الله في ال Coupe du monde ما تصيرش، وان شاء الله في les équipes بالمناسبة مع l'Espérance ولا ال Club ولا الستاد ولا التراجي ولا les équipes الكبار يزيد يوريوا الوجوه نتاعهم، اللي راهو عندنا ولاد صغار بالقليب، هذوكم يلعبوا على توقف لي هو ما يعرفش النشيد الوطني وجايبه باش يلعب لك l'équipe nationale، ما يعرفش النشيد الوطني نتاعنا، ما يعرفوش، جايب باش يلعب لك، منين مش يعرف؟ فهمتني؟ وعندنا اولاد هنا ياكلوا في ال gazon تو اكثر فيهم في البطولة نتاعنا. على سبيل الذكر نذكر لك برشا joueur ات، برشا joueur ات نذكرهم لك تويكا، معناها الناس تاكل في ال gazon، مش اكثر اللي يجيب معناها من برا، جايب لي ما سامي ما نعرفوهمش احنا برناكا في les équipes نتاعهم. وشكرا، بربي وصلها له ال message العربي سناقريه، راهو على اللقب نتاع امي هذاك، فهمتني؟ قول له برافو عليك وبرافو للناس كل واللي يحب الرياضة كل في تونس.